السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم سيلفي. اليوم بغا ندوي على هذوك العساسه او الحارس ديال السيارات. حراس السيارات ولاو كثار بزاف وخاصة في مدينة الدار البيضاء، ولا اللي يجي gilet خضر ولا ليموني كيلبسو، فهمتيني، وكيتسمى حارس واخا ما عندوش داك ال badge ديك شنو عاطيها لهم الجماعة ولا مجلس المدينه، باش ان يكون المجال محروس، فهمتيني، عن طريق حارس معترف به déjà لدى الدولة أو فهمتيني في صغير الدولة، يعني في الجماعة المحلية ولا المقاطعة ولا شوف شنو كل واحد شنو مصرف فيها. هاد الحراس كيجيو كيفرضوا راسهم شي مرة في شي بلايص اللي ماشي واش مولف كتستاسيون فيهم، مولفش، ماشي على المجانية، ويخدم ماشي ما يخدمش، وهادي غيكون كيما قلتي قانوني. يقدر يكون شفار، يقدر ما كنعرفوش، ما عندوش ال badge، راه ما كنعرفو حنا غير حارس. كتبقى شي مرة شي شجارات بينك وبينهم كيوقعو مشاكل. هادي اولا. ثانيا كيكونو شي مرة متواطئين مع ناس اخرين، فهمتيني، كتجي تستاسيوني وبعد كتجي dépannage كيحيدو ال gilet كيلوحو، كتجي dépannage هزك الطوموبيل اساس انك انت دخلتي في حراسة ومكان مؤمن وزعما وقانوني وكلشي، وزعما الحارس هو اللي خصك هاد المكان باش ستاسيوني فيه باش تبقى فيه السيارة ديالك. كتفاجئ شي مرة كترجع كتلقى الطوموبيل ديالك ما كايناش، دات ال dépannage، الحارس ما كاينش، مشات لك الطوموبيل باش تخلص الغرامة ديالك كيعيشوا الناس، ما كاين حتى مشكل. كما الحراس اللي كاينين في الشانطيات، اللي كاينين في الشوارع، la plupart يرد البال بعدا اولا ما كانش الشفار هو شخصيا، وثانيا يشوف البلاصة اللي حاط فيها station واش station واش قانوني ولا لا، ولا كان امكان كاع يطلب رخصه مع هذا السيد هذا يوريها ليه. انت واخا تكونش في الامن كاع عندك حق انك تطلب منه الرخصة يشوفها عادي، ما كاينش مشكل. الا كان وراقي قانوني عندك تطلب منه تسولو السيد واش عندك شي رخصه على هاد البلاصة وهادي، ما كاينش مشكل. وانا نيت كنطلب من الناس كنسولهم واش ممكن تورينا خويا الرخصة ديالك وهادي، ما كاين باس، من الواجب ديالك نأديو ليه. بغيت تأدي ليه كأنها خدمته حقيقية مرحبا، بغيت تأدي ليه 2 دراهم ولا جوج باش تفضل عليه فهمتيني في سبيل الله، ما كاين حتى باس. اخوكم كتعاونكم، اخوانكم المسلمون هذوك كتعاونهم، ما كاين باس، بحال صدقتي في الجامع. ويلا الى اللقاء في حلقة مقبله ان شاء الله.